अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे दोस्तों, हम आपके लिए खुश आमदीद कहते हैं इस क्लास में उर्दू अरबों के लिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्दिक़ाई, هذا هو درسنا السادس في سلسلة الأردو للعرب. لقد تحدثنا في الحلقات الماضية عن أسلوب الغائب وعن أسلوب المتكلم، بالإضافة إلى الحديث عن أسلوب الجمع وأسلوب الإضافة والأعداد وبعض الكلمات الشائعة والمستعملة كثيرا. في هذه الحلقة سنتابع هذه السلسلة في التعرف على بقية الضمائر في اللغة الأردية. تقريبا ما بقي لدينا إلا ضمائر المخاطب. أسلوب المخاطب في اللغة الأردية طويل نوعا ما، فلذلك أخرته إلى الأخير حتى يمكننا أن نفصل فيه قليلا. أسلوب المخاطب ضروري جدا لإكمال العناصر الأولى من الحوار البسيط بين شخصين. فنحن تحدثنا عن أسلوب المتكلم، كيف تعرف عن نفسك، كيف تقدم نفسك للآخر، ولكن في هذه الحلقة سنتعلم كيف تسأل الآخر، كيف يمكنك أن تتواصل مع الآخرين، كيف تكلم، كيف تخاطب الناس. قبل أن نذهب إلى الدرس لابد لنا أن نبدأ بفقرة الكلمات الشائعة والمستعملات كثيرا في اللغة الأردية. في هذه الحلقة اخترت لكم بعض الكلمات الشائعة والمستخدمة كثيرا في الحياة العامة. أولها كلمة بايجان. بايجان، باي تعني الأخ، باي باي بايجان، بها ذات العينين غير الملفوظة، وتحدثنا أن الهاء صنفين، إما الهاء النازلة التي تكتب تحت الكلمة فهذه تلفظ، أو الهاء ذات العينين وهي الهاء التي لا تلفظ. باي تعني الأخ، وكلمة جان تعني بالأصل هي كلمة فارسية تعني الروح، ولكن هي تعني هنا العزيز الغالي. هيجان معناها أخي العزيز، أخي العزيز، وهي تستخدم كثيرا عند خطاب أي شخص بروح أخوية. أي شخص لا تعرفه تخاطبه لأول مرة، لا تعرف كيف تناديه، تقول له بايجان. الكلمة الثانية لهذا اليوم هي كلمة الله كبندا. الله كبندا، بندا تعني عبد، الله كبندا يا عبد الله، يا عبد الله، هكذا معناها، وهي تستخدم للاستغراب، للنهر، للنداء، للتحريض، لأشياء كثيرة يقال الله كبندا، الله كبندا. والكلمة الثالثة في هذا السياق لهذا اليوم كلمة بشك. بشك، بشك هي تعني بلا شك، تعني أن. كلمة أن للتوكيد يقولون بشك، بشك الله كسواك معبود بحق نهي، الله كسواك معبود بحق نهي، لا إله إلا الله. يستخدمون كلمة بشك بمعنى أن للتوكيد، إن، أو يستخدمونها وهي معناها الحرفي بلا شك، بلا ريب، بلا شبهة. لننتقل الآن إلى فقرة ضمائر المخاطب. ضمائر المخاطب في اللغة الأردية هي على عدة ضروب، وليست مثل ضمير المتكلم مي هو وهم هي، أو ضمير الغائب وهو كلمة واحدة تستخدم للجمع وللمفرد وللمذكر وللمؤنث فو. الضمائر المستخدمة للمخاطب ثلاثة أنساق. النسق الأول هو توم. كلمة توم هي للخطاب العادي، تستخدم للخطاب العادي لمن هو في مستواك، للحديث العادي، للحديث الأخوي، للتواصل الطبيعي. تقول توم، توم، تي ميم، توم، توم. للمفرد تقول توم هو، توم، وفي آخر الجملة فعل مساعد هو هو. ما الفرق بين المتكلم والمخاطب؟ المخاطب في آخره كما نلاحظ نون غير منقوطة، الغنة، هو تلفظ هو بإشباع الواو، أما هو ببعض التراخي بعدم إشباع الضمة. تم هو، تم هو، تم أتشا إنسان هو، أنت إنسان طيب، تم أتشا إنسان هو. تم همسة دور هو، أنت بعيد عنا، تم همسة دور هو. سي هي حرف الجر، حرف جر تعني من، عن، وحسب سياقها في الجملة. تم همسة بهود دور هو، أنت بعيد عنا.
तुम हो, तुम हो, तुम तालिब इल्म हो, तुम उस्ताद हो, तुम सुस्त हो, अंत बतीअ, तुम सुस्त हो, तुम सुस्त हो, तुम हुसैन हो, तुम अली हो, तुम अहमद हो, तुम उमर हो, तुम हो, तुम हो. الضمير الملكية من تم مثل ضمير الملكية من مي وهم تضيف في آخره ألف راء، ولكن هنا يضيفون هاء، هذه الهاء المنطوقة. تمهارا، تمهارا. للملكية لك تقول تمارا، تمارا. للمؤنث إذا كنت تسأل تضيف له شيئا مؤنثا تقول تماري، تماري. وإذا كنت تضيف للمخاطب شيء مجموع في الجمع تقول تماري، تماري، تماري. أولا أحب أن أنبه إلى فكرة يخطئ بها كثير من الناس، يظنون أن استخدام كلمة ميرا أو ميري، همارا، هماري، أو توم، تمارا، تماري هي تتبع إلى المتكلم، فإذا كان المتكلم ذكرا قال ميرا، وإذا كانت أنثى تقول ميري. ليس هكذا، ليس إلى جنس المتكلم وإنما إلى جنس المضاف. إذا كنت تضيف إلى الرجل عملا فإنك تذكر ضمير الملكية، تقول مثلا كام، كام هو مذكر العمل كام، आपका काम, तुम्हारा काम. نحن قلنا الآن توم، تمارا، تمارا كام. إذا كنت تتحدث عن أم الرجل وهو رجل، أو تقول تماري أمي، لأن أمي هي المؤنث فتقول تماري. وإذا كنت تتحدث عن أختك مثلا تقول ميري بهن، وإذا كنت تتحدث عن أخيك تقول ميرا بي. ميرا، ميري، ميري هي تتبع إلى المضاف. ننظر إلى نوع المضاف، هل هو مذكر، هل هو مؤنث، هل هو جمع، ونغير ضمير الملكية على أساسه، ولا ننظر إلى جنس المتكلم أو جنس الغائب الذي نتحدث عنه أو جنس المخاطب الذي نخاطبه. هذا لا يهم. الذي يهم هو جنس المضاف، جنس الشيء الذي سنضيفه، هل هو مذكر أم هو مؤنث أم هو جمع. وفي هذا الصدد لنتحدث قليلا عن أسلوب الإضافة. أولا المضاف إليه تضعه أولا بعكس العربية، تقول منزل علي، أما في الأردو فإنك تضع علي أولا ومنزل آخرا وتضع في الوسط كلمة كا. أيضا بعكس النسق الإنجليزي، في الإنجليزي تقول the house of علي، منزل علي، تضع كلمة المنزل أولا. أما في الأردو فإنك تضع المضاف إليه أولا، فتقول علي كمنزل، علي كمنزل، علي أولا، منزل آخرا، يعني المضاف لاحقا، المضاف إليه أولا، وكلمة كا في الوسط للدلالة على وتعني خاصة فلان أو له أو ملكه. مثلا لنأخذ أمثلة. إذا كان المضاف مذكرا مثلا قر، قر، قر. قر هو المنزل نفسه هو مذكر، فتقول الله كقر عن المسجد بيت الله، أو عن المسجد الحرام الله كقر، الله كقر. وضعنا الله أولا، المضاف لاحقا قر، وكلمة كا في الوسط. إذا كنت تتحدث مثلا عن أعداء الإسلام، إسلام كدشمن، إسلام كدشمن هو عدو الإسلام. إذا كنت تتحدث عن الأعداء تقول إسلام كدشمن أو كدشمنو، إسلام كدشمن، إسلام كدشمن. وهنا بالمناسبة يمكنك أن تجمع المضاف إليه ويمكنك أن تتركه مفردا. إذا وضعت كي فهو يدل على الجمع. مثلا المجنون ليلى في العربية، وهو طبعا شخصية شهيرة حتى في كل المشرق سواء عند العرب أو عند غير العرب، أو شخصية مشهورة جدا. يقولون ليلى كمجنون، مجنون، النون الأخيرة يكتبونها بغير نقطة، وهي تعني المجنون نفسها في العربية، تستخدم نفسها في الأردية. ليلى كمجنون، ليلى كمجنون. مثلا إذا أردنا أن نقول مقاصد الشريعة، شريعة كمقاصد، شريعة كمقاصد. في العربية قلنا مقاصد الشريعة، مقاصد الشريعة. في الأردو نقول شريعة أولا كي، لأن كلمة مقاصد هي جمع، فنقول
شريعة كي مقاصد، أضفنا للشريعة جمعا فوضعنا كي، شريعة كي مقاصد. إذا كنا نتحدث عن الإضافة للمتحدث يقول ميرا مقصد، قصدي ميرا مقصد، ميري أمي، ميري مسجد. المسجد في الأردن مؤنث، وقد أخطأنا في الحلقة السابقة وذكرناه وأخذناه كالعربية على التذكير وهو مؤنث. ميري مسجد يعني مثلا مسجدي أو مسجد الحي، وهكذا. فالإضافة تتم بهذه الطريقة. لنرجع إلى توم تمارا، تماري تماري، توم تمهارا تماري تماري. فإذا أردت أن تسأل إنسانا عن صحته مثلا، الصحة في الأردية يقولون صحة، لكن إذا أرادوا أن يسألوا عن حاله فيقولون طبيعة، يقولون طبيعة. आपकी طبيعة कैसी है، कैसी هي كيف للسؤال عن الحال، أو يقولوا كيا أو كيسي حسب كيسي، كيسا، كيسي أيضا هي حسب التذكير والتأنيث. طبيعة مؤنث، आपकी لأن حتى لو كان المخاطب ذكرا فإنك تقول له आपकी طبيعة، لأن طبيعة هي المؤنث، المضاف هو المؤنث، فأنت تؤنث كي. आपकी طبيعة कैसी है، كيف حالها، كيف حال طبيعتك، كيف صحتك، كيف أنت مثلا. आपकी علاقة कौन सी है، من أي العلاقة طبعا هنا لا تتداخل مع العربية، هنا تستخدم بمعنى آخر تماما غير العربية. العلاقة هي يعني الأرض، أو هي المنطقة الجغرافية، العلاقة البلدة، الموطن. فتقول ميري علاقة يعني بلدي، موطني، مدينتي، هكذا تقصد فيها منطقتي الجغرافية. आपकी علاقة कौन सी है، من أي منطقة أنت، من أي منطقة أنت. आपकी علاقة، आपकी علاقة، أو تماري علاقة. نحن الآن تحدثنا عن توم ونتحدث الآن عن آب. آب، آب ألف با الثقيلة، با 3 نقاط. آب هي لخطاب المذكر الجمع، هي حصرا للجمع، هي حصرا صيغة جمع، لكنها تستخدم للمفرد احتراما، مثل كلمة توم. توم هي تستخدم للمفرد وللجمع. فإذا أردت أن تخاطب جمعا فتقول لهم توم لوج. تقول توم كافية، لكن تقول توم لوج، توم لوج. لوج تحدثنا عنها في الدرس السابق وقلنا أنها الناس، وهي كلمة مهمة جدا. لوج، لاو، لام، واو، كاف. توم لوج، أنتم الناس، يعني أنتم كلكم. وإذا قلت توم غالبا تكون للمفرد أنت، توم هو. حتى لو كنت تتحدث مع الجماعة فتقول توم لوج هو. مع توم دائما نستخدم كلمة هو، وهي الاستثناء الوحيد لخطاب الجماعة عندما تستخدم كلمة توم. دائما قلنا مع الجماعة سواء كنت تتحدث عن هم، نحن، تقول هي. اللاحقة الأخيرة هي، ها، يا، نون غير منقوطة. هي هذه هي التي تستخدم مع الجمع مطلقا عدا حالة توم. توم يقولون توم هو، سواء للمفرد سواء للجمع، سواء للمفرد سواء للجمع، سواء للمذكر سواء للمؤنث. توم هو، توم هو. أما مع آب فنستخدم كلمة هي مطلقا. آب هي، آب هي، آب هي. آب كون هي، كون من. آب كون هي، من أنت. واحد اتصل بك على التليفون فتقول له آب كون هي، من أنت. طبعا أنا أتحدث الجمل والعبارات ببطء شديد، أما هي ليست هكذا تلفظ بسرعة شديدة. هم عندما يتكلم الناطق بالأردو يأكل نصف الأحرف، فأنت لا تسمع إلا الأحرف الرئيسية فقط. آب كون هي، من أنت. فإذا كنت جاءك اتصال غريب فتسأل المتكلم توم كون هو، توم كون هو، توم كون هو. آب كون है, तुम कौन हो, आप कौन है. तुम लोग क्या करते हो, أنتم الناس أو أنتم ماذا تفعلون. तुम लोग, तुम लोग.
لم نأخذ الجمل الفعلية بعد، لن أفصل في هذا المثال. توم لوج، أنتم الناس. أنت، توم क्या नाम है, आप का नाम क्या है. مع आप نستخدم أسلوب الإضافة العادي وهو استخدام كا كي وكي. كا للمذكر، كي للمؤنث، وكي للجمع. आप का, आप की, आप के. तुम उर्दू ज़बान के तुलबा है. तुम उर्दू ज़बान के तुलबा है. أنتم طلاب اللغة الأردية. زبان في نحن كما نقول اللسان العربي بمعنى اللغة العربية بلسان عربي مبين، أو نقول الألسن السبعة أي اللغات السبعة. وأيضا في الأردو يستخدمون كلمة لسان، أيضا في الأردو يستخدمون كلمة لسان بمعنى لغة. كلمة لسان في الأردو هي الكلمة الفارسية زبان، فيقولون أردو زبان، أردو زبان. لغة الأردو أردو زبان. तुम उर्दू ज़बान के तुलबा. तुलबा जमع طالب، طالب جمعه طالبان، طلباء وهكذا. فيقولون كي طلباء، كي طلباء. فإذا كنت تتحدث مع إنسان أول ما تسأله आप कौन है. आप تستخدم للمفرد للاحترام. لا يليق أنك تتكلم مع امرأة مثلا، مع رجل راقي، رجل محترم، وتقول له توم، أو تقول له الصيغة الثالثة التي سنتحدث عنها بعد قليل. وإنما تقول له آب. دائما آب تخاطبه بصيغة الجمع، وحتى توم لوج هي صيغة جمع لكنها أقل رسمية. كلمة آب هي الرسمية، هي المحترمة، هي التي تخاطب بها الناس بطريقة محترمة. آب، آبك، آبكي، آبكي. आपके علاقة कौन सी है. من أي بلد أنت، من أي منطقة أنت. आपकी खिदमत के लिए हम हाजिर है. आपकी खिदमत के लिए हम हाजिर है. आपकी खिदमत. الخدمة مؤنث، ننظر دائما إلى المضاف، ليس إلى المخاطب وليس إلى المتكلم، وإنما إلى المضاف. الخدمة هي مؤنث، فنستخدم معها كلمة كي. आपकी खिदमत لخدمتكم हम हाजिर है. نحن حاضرون، يعني نحن هنا في خدمتكم. عندما تدخل إلى أي شركة، إلى أي مكتب، ويستقبلك الاستقبال، يقول لك आपकी खिदमत के लिए हम हाजिर हैं. हम हैं. وآبكي مع آب أيضا تستخدم هي، لكن هنا ننظر إلى هم. أما عندما تقول आपकी طبيعة कैसी है، استخدمنا معها هي العادية لأننا نسأل عن الطبيعة، نسأل عن الصحة، فالصحة هي مفرد غائب، استخدمنا معها هي العادية، هي التي تستخدم للمفرد الغائب. आपकी इलाक़त कौन सी है, आपकी तबीयत कैसी है. तुम्हारा क्या काम है, ما عملك. तुम्हारा क्या काम है, ما عملك. هناك أسلوب آخر للسؤال عن هذا، لكن عندما نأخذ الجمل الفعلية الآن نستخدم الجملة البسيطة الاسمية التي لا أفعال فيها. तुम्हारा أو आपका. والآن ننتقل إلى الصيغة الثالثة للمخاطب وهي كلمة تو، وهي كلمة تو غير لائقة، غير محترمة، غير مهذبة، لا تستخدم غالبا إلا في المستويات المتدنية من الحديث. تو، وهي شائعة جدا في الهند أكثر من شيوعها في باكستان وفي اللغة الهندية. وضمير الملكية من تو هو تيرا، تيرا، تيري، تيري، تيرا، تيري، تيري. تيرا دل قلبك، تيرا دل. تيرا مقصد क्या है, तेरा मतलब क्या है, أو आपका मतलब क्या है, तुम्हारा मतलब क्या है. إذا كان إنسان يخاطبك وقال لك आप बहुत عجيب लगते हैं, أنت تبدو عجيبا. يعني كلمة عجيب أنت لم تفهمها، يعني هي لم تعرف هو يضم أم يمدح. كلمة عجيب، عجيب يقولون أجيب، तुम बहुत عجيب लगते हैं. فأنت تسأله तुम्हारा मतलब क्या है, ماذا تقصد, ماذا تعني. आपका मतलब क्या है إذا كان محترما. आपका मतलब क्या है सर. إذا كان يكلمك وما فهمت عليه فتقول له आपका मतलब क्या है सर. أو إذا كان إنسانا وضيعا يخاطبك فتقول له तेरा मतलब.
وبهذه الطريقة هم يستخدمون أحيانا بتداخل بين بعضهم، لكن هذا هو الشائع. تو غير مؤدبة، ويستخدم معها تيرا، تيري، وتيري، هي معادلة لتوم، تومارا، توماري، توماري، ومعادلة لآب، آبكا، آبكي، آبكي. مع تو تستخدم كلمة هي، هي العادية، لكن هي نادرة لأنها دائما تستخدم مع الجملة الفعلية، وهي صيغة غير رسمية وغير مقعدة، فتستخدم شائعة بين الناس، بين العامة. وحتى لو سألت الكثير ما هو فعل الكون الذي يستخدم مع تو، قل من يعرف، لأنها صيغة غير رسمية. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بهذه الحلقة وقد استفدتم منها، وإلى أن نلتقي في الحلقة القادمة أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وهذا براهي لا يحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.